في صيف عام 1914 كانت أوروبا تعيش حالة من التوتر غير المسبوق، حيث تنافست الإمبراطوريات العظمى على النفوذ، وتراكمت العداوات السياسية والاقتصادية والعسكرية عبر العقود. كان السلام الظاهري هشاً، والتوترات بين الدول الكبرى أشبه بجمر مشتعل تحت الرماد. التحالفات العسكرية المتشابكة جعلت أي نزاع صغير قابلاً للتحول إلى حرب واسعة، ولكن لم يكن أحد يتوقع أن حادثة واحدة في منطقة البلقان ستشعل فتيل حرب ستستمر ل4 سنوات وتعيد تشكيل العالم. على مدى العقود التي سبقت الحرب كانت أوروبا تعيش في ظل توازن قوى. بريطانيا كانت تسيطر على إمبراطورية شاسعة تمتد عبر القارات، وفرنسا كانت قوة استعمارية رئيسية، بينما كانت ألمانيا التي توحدت حديثاً عام 1871 تسعى إلى تحقيق نفوذ أكبر يتناسب مع قوتها الاقتصادية والصناعية المتنامية. هذا التنافس أدى إلى سلسلة من الأزمات السياسية كان أخطرها في البلقان، حيث كانت الإمبراطورية النمساوية المجرية تواجه صعود القومية السلافية، خاصة في صربيا التي كانت تسعى إلى توحيد الشعوب السلافية تحت قيادتها. في 28 من يونيو عام 1914 كانت سراييفو عاصمة البوسنة والهرسك التي ضمتها النمسا عام 1878 تشهد حدثاً استثنائياً، حيث قام الأرشيدوق فرانز فرديناند ولي عهد النمسا بزيارة رسمية للمدينة. لم يكن الأرشيدوق محبوباً من قبل الصرب القوميين، حيث كانوا يرون في الحكم النمساوي تهديداً لطموحاتهم القومية. وفي ذلك اليوم، بينما كان الأرشيدوق يتجول في شوارع المدينة بسيارته المفتوحة تعرض لمحاولة اغتيال أولى بقنبلة يدوية ألقاها أحد أعضاء منظمة اليد السوداء القومية الصربية، لكن القنبلة أخطأت الهدف وأصابت حراساً وبعض المارة. وبدلاً من مغادرة المدينة فوراً، قرر الأرشيدوق متابعة زيارته، ولكن القدر كان له رأي آخر. بعد ساعات قليلة أثناء توجهه إلى المستشفى لزيارة المصابين، سلك موكبه طريقاً خاطئاً، وهناك بالصدفة كان غافريلو برينسيب، شاب صربي رومي يبلغ من العمر 19 عاماً، يقف أمامه مباشرة. لم يتردد برينسيب، فأخرج مسدسه وأطلق رصاصتين. أصابت إحداهما الأرشيدوق في رقبته، والأخرى زوجته في بطنها، ليفارقا الحياة بعد دقائق قليلة. كان هذا الاغتيال الشرارة التي أشعلت الأزمة الكبرى. في فيينا غضب الإمبراطور فرانز جوزيف، ووجد قادة النمسا في الحادثة فرصة للقضاء على التهديد الصربي، ولكن قبل اتخاذ أي خطوة عسكرية احتاجت النمسا إلى التأكد من دعم حليفتها الكبرى ألمانيا. في 5 من يوليو سافر مسؤولون نمساويون إلى برلين، وهناك حصلوا على ما يعرف بالشيك على بياض من القيصر فيلهلم الثاني، الذي وعد بدعم غير مشروط في أي إجراء تتخذه النمسا ضد صربيا. هذا الدعم الألماني شجع النمسا على اتخاذ موقف أكثر عدوانية. في 23 من يوليو أرسلت النمسا إنذاراً إلى صربيا احتوى على 10 مطالب قاسية تضمنت بنود تمس سيادة البلاد، مثل السماح للمحققين النمساويين بالعمل داخل صربيا لتعقب المتورطين في الاغتيال. كان هذا الإنذار مصمماً بحيث يكون غير مقبول، ما يمنح النمسا مبرراً للحرب. ورغم أن الحكومة الصربية قبلت معظم الشروط، فإنها رفضت بعض البنود، مما دفع النمسا إلى قطع العلاقات الدبلوماسية. وفي 28 من يوليو أعلنت النمسا الحرب على صربيا، وبدأت في قصف بلغراد. لم تكن صربيا وحدها في المعركة،
روسيا التي كانت تعتبر نفسها الحامية للشعوب السلافية لم تكن لتسمح بانهيار صربيا أمام النمسا. في اليوم التالي لإعلان الحرب بدأت روسيا تعبئة جزئية لقواتها، ولكن مع تصاعد التوتر أصدر القيصر نيكولاس الثاني في 30 من يوليو أمراً بالتعبئة العامة، ما أثار ذعر ألمانيا. بالنسبة للألمان كانت التعبئة الروسية تعني الاستعداد للحرب، ولم يكن أمامهم خيار سوى الرد. في الأول من أغسطس أعلنت ألمانيا الحرب على روسيا، وبدأت بتحريك قواتها نحو الحدود الشرقية. لم يكن الصراع ليتوقف عند هذا الحد، لأن فرنسا كانت حليفاً لروسيا بموجب الاتفاق العسكري بينهما. عندما بدأت ألمانيا هجومها، وجدت فرنسا نفسها مجبرة على الدخول في الحرب، وفي 3 من أغسطس أعلنت ألمانيا الحرب عليها. ولكن الخطة الألمانية لم تكن تعتمد على المواجهة المباشرة مع الفرنسيين على حدودهم المشتركة، بل كانت تعتمد على خطة شليفن التي تقضي بغزو فرنسا عبر بلجيكا الدولة المحايدة لضرب باريس من الخلف وتحقيق نصر سريع. عندما اجتاحت القوات الألمانية بلجيكا في 4 من أغسطس دخلت بريطانيا الحرب، لأنها كانت قد ضمنت حياد بلجيكا بموجب معاهدة لندن عام 1863. لم يكن بإمكان بريطانيا أن تقف متفرجة على انتهاك ألمانيا لحياد بلجيكا، كما أن النفوذ الألماني المتزايد كان يشكل تهديداً لمصالحها الاستراتيجية. وهكذا أعلنت بريطانيا الحرب على ألمانيا، مما وسع رقعة الصراع ليشمل جميع القوى العظمى في أوروبا. في غضون أيام تحولت الأزمة الدبلوماسية إلى حرب شاملة. بحلول منتصف أغسطس كانت الجيوش تتحرك في كل الاتجاهات، والقطارات العسكرية تنقل الجنود إلى الجبهات بسرعة غير مسبوقة. فرنسا وبريطانيا كانتا تحشدان قواتهما لمواجهة ألمانيا، بينما كانت روسيا تستعد للهجوم على النمسا المجر وألمانيا من الشرق. في الوقت نفسه كانت الجيوش الألمانية تتقدم بسرعة نحو فرنسا عبر بلجيكا وفقاً لخطة شليفن التي كانت تهدف إلى سحق فرنسا في غضون أسابيع قليلة قبل أن تتمكن روسيا من تعبئة كامل قواتها. وهكذا في أقل من 6 أسابيع انتقلت أوروبا من حالة السلام المتوتر إلى حرب كبرى لم يكن أحد يتوقع مدى دمارها. لم يكن الصراع مجرد حرب بين دولتين، بل أصبح نزاعاً عالمياً حيث تداخلت التحالفات والمصالح، مما جعل أي فرصة لإيقاف الحرب شبه مستحيلة. أوروبا دخلت في أتون نار لن تخمد حتى بعد 4 سنوات، بعدما غيرت وجه العالم إلى الأبد. في الأيام الأولى من الحرب تحركت الجيوش بسرعة مذهلة، حيث كانت كل دولة تسابق الزمن لتنفيذ استراتيجياتها العسكرية قبل أن يتمكن خصومها من تنظيم دفاعاتهم. على الجبهة الغربية اندفعت القوات الألمانية عبر بلجيكا كما كان مخططاً في خطة شليفن، بينما حاولت القوات الفرنسية شن هجوم مضاد على ألمانيا في الشرق. كان الجنود يسيرون في الشوارع وسط حشود تودعهم بالأغاني والهتافات، فقد كان الاعتقاد السائد أن الحرب ستكون قصيرة، وأن كل طرف سيحقق نصراً سريعاً ينهي الصراع في غضون أشهر قليلة. ولكن الواقع كان مختلفاً تماماً عن هذه التوقعات المتفائلة. عندما اجتاحت القوات الألمانية بلجيكا واجهت مقاومة أشد مما توقعت. الجيش البلجيكي رغم قلة عدده مقارنة بالقوة الألمانية الهائلة أبدى مقاومة بطولية، خاصة في حصار مدينة ليج، حيث استمر القتال لأيام، مما أخر تقدم الألمان وأعطى البريطانيين والفرنسيين وقتاً إضافياً لتنظيم صفوفهم. في الوقت نفسه بدأت بريطانيا بإرسال قواتها إلى فرنسا، حيث وصلت أولى وحداتها في منتصف أغسطس فيما عرف باسم القوة الاستطلاعية البريطانية، والتي كان من المتوقع أن تلعب دوراً حاسماً في وقف التقدم الألماني. بحلول أواخر أغسطس كانت ألمانيا قد أحرزت تقدماً كبيراً،
واستمرت في التقدم نحو باريس بسرعة مخيفة. كان الهدف هو تنفيذ خطة شليفن بحذافيرها، بحيث يتم تطويق الجيش الفرنسي من الشمال والاندفاع نحو العاصمة الفرنسية، مما سيجبر فرنسا على الاستسلام. لكن في الوقت نفسه كانت الجبهة الشرقية تشهد تطورات غير متوقعة. روسيا التي كان يعتقد أنها ستحتاج إلى أسابيع أو حتى أشهر لتعبئة جيشها الضخم، فاجأت الجميع بتحركها السريع وأرسلت جيوشها إلى شرق بروسيا، مما أجبر ألمانيا على سحب بعض قواتها من الجبهة الغربية لتعزيز دفاعاتها في الشرق. في أوائل سبتمبر كانت باريس على وشك السقوط، حيث وصلت القوات الألمانية إلى نهر المارن على بعد أقل من 50 كيلومترا من العاصمة. كانت فرنسا في وضع حرج، وأدرك قادتها أن هذه اللحظة ستكون حاسمة لمصير البلاد في واحدة من أكثر المعارك أهمية في الحرب، معركة المارن الأولى. شن الجيش الفرنسي بدعم من القوات البريطانية هجوماً مضاداً يائساً. لعبت تكتيكات النقل السريع دوراً مهماً، حيث استخدمت الحكومة الفرنسية سيارات الأجرة الباريسية لنقل الجنود إلى الجبهة بسرعة، وهو مشهد غير مسبوق في تاريخ الحروب الحديثة. بعد أيام من القتال العنيف، تمكن الفرنسيون وحلفاؤهم من صد الهجوم الألماني، مما أجبر الجيش الألماني على التراجع وإعادة تنظيم صفوفه شمالاً. فشل خطة شليفن في تحقيق انتصار سريع كان نقطة تحول كبيرة في الحرب. أدرك الجميع أن الصراع لن يكون قصيراً كما كان متوقعاً، وأن أوروبا دخلت في حرب استنزاف طويلة الأمد. بحلول أكتوبر بدأت الجيوش تحفر الخنادق على طول الجبهة الغربية من الحدود السويسرية إلى بحر الشمال، إذاناً ببدء مرحلة جديدة من الحرب، حيث لن تكون السرعة والمناورة العسكرية هي العامل الحاسم، بل القدرة على التحمل والصمود في مواجهة حرب طويلة بلا نهاية واضحة. في الوقت الذي كانت فيه الجبهة الغربية تتحول إلى شبكة من الخنادق، كانت الجبهة الشرقية تشهد معارك كبرى بين ألمانيا والنمسا المجري من جهة وروسيا من جهة أخرى. الروس رغم تفوقهم العددي الهائل واجهوا صعوبات كبيرة في التنظيم والقيادة. في أواخر أغسطس وقعت معركة تاننبرغ، حيث تمكن الجيش الألماني بقيادة الجنرال بول فون هيندنبورغ من إلحاق هزيمة ساحقة بالروس، مما أدى إلى مقتل وأسر مئات الآلاف من الجنود الروس. كانت هذه المعركة انتصاراً معنوياً كبيراً لألمانيا، ولكنها لم تكن كافية لإنهاء القتال على الجبهة الشرقية، حيث استمرت روسيا في إرسال المزيد من القوات رغم خسائرها الفادحة. مع حلول شتاء عام 1914 أصبح من الواضح أن الحرب لن تكون مجرد مواجهة قصيرة بين الجيوش، بل صراعاً شاملاً سيؤثر على كل جوانب الحياة في أوروبا. بدأت الحكومات في حشد مواردها بالكامل لدعم المجهود الحربي، وتحولت المصانع إلى إنتاج الأسلحة والذخائر بدلاً من السلع الاستهلاكية. في المدن بدأ السكان يشعرون بتأثير الحرب مع ارتفاع الأسعار ونقص الإمدادات الغذائية، بينما كان الجنود يعانون من ظروف قاسية على الجبهات. على المستوى الدبلوماسي بدأت قوى جديدة تفكر في الانضمام إلى الصراع. الإمبراطورية العثمانية التي كانت لا تزال تراقب الوضع بدأت تميل نحو دعم ألمانيا والنمسا المجر، خاصة بعد تلقيها وعوداً بمساعدات عسكرية واستعادة أراضٍ خسرتها في السابق. في نوفمبر دخلت الدولة العثمانية الحرب رسمياً إلى جانب القوى المركزية، مما فتح جبهات جديدة في الشرق الأوسط، حيث اندلعت معارك في القوقاز وبلاد الشام والعراق. بحلول نهاية العام الأول من الحرب، كانت أوروبا قد تحولت بالكامل إلى ساحة معركة ضخمة، ولم يعد هناك أي أمل في حل سياسي قريب. في كل الجبهات
كانت الجيوش تتحصن في مواقعها في انتظار معارك جديدة ستحدد مصير القارة. الحرب التي بدأت كأزمة دبلوماسية في البلقان أصبحت الآن صراعاً عالمياً لن ينتهي إلا بعد أن ينهك الجميع. مع بداية عام 1915 بدأت الحرب تأخذ شكلاً أكثر دموية وتعقيداً. الجبهات تجمدت في مكانها، وتحولت أوروبا إلى شبكة من الخنادق الممتدة من بحر الشمال إلى الحدود السويسرية. كانت الجبهة الغربية الأكثر وحشية، حيث واجه الجنود أوضاعاً مرعبة داخل الخنادق: الطين، المطر، الفئران، الأمراض، والقصف المستمر الذي جعل الموت حاضراً في كل لحظة. لم تعد الحرب مجرد معارك متحركة كما كانت في بداياتها، بل أصبحت حرب استنزاف شرسة، حيث كان الهدف هو إنهاك العدو بدلاً من تحقيق اختراق حاسم. أدرك قادة الدول المتحاربة أن كسر الجمود في الجبهات يتطلب وسائل جديدة. في أبريل من ذلك العام لجأت ألمانيا إلى سلاح لم يسبق استخدامه على نطاق واسع في الحروب الحديثة: الغازات السامة. في معركة إيبر الثانية أطلقت القوات الألمانية غاز الكلور ضد القوات الفرنسية والكندية، مما تسبب في اختناق مئات الجنود وترك الآخرين في حالة من الذعر والفوضى. كانت هذه هي المرة الأولى التي يستخدم فيها السلاح الكيميائي بهذا الشكل في الحرب، ولكن سرعان ما تبعتها دول أخرى، وأصبحت الغازات السامة أحد أكثر الأسلحة رعباً في الحرب العالمية الأولى. في الوقت نفسه كانت بريطانيا تسعى إلى كسر الحصار البحري الذي فرضته ألمانيا على السفن المتجهة إلى أوروبا عبر غواصاتها القاتلة التي عرفت باسم يو-بوت. في 7 مايو وجهت ألمانيا ضربة مروعة عندما أغرقت الغواصة يو-20 السفينة البريطانية الفاخرة لوسيتانيا التي كانت تحمل مئات الركاب، من بينهم أكثر من 100 أمريكي. أثارت هذه الحادثة غضباً دولياً، وزادت من الضغوط على الولايات المتحدة للانضمام إلى الحرب، رغم أنها كانت لا تزال تحافظ على حيادها. أما على الجبهة الشرقية فقد شهدت الحرب تطورات مختلفة. بعد الانتصارات الأولية التي حققتها ألمانيا ضد روسيا في تاننبرغ وبحيرات ماسوريان، حاولت روسيا تنظيم دفاعاتها وشن هجمات جديدة ضد النمسا المجر التي كانت تعاني من ضعف عسكري واضح. ولكن في مايو من عام 1915 شنت ألمانيا والنمسا هجوماً مضاداً ضخماً فيما عرف بهجوم غورلي ستارنوف، والذي أدى إلى انهيار الجيش الروسي في بولندا الغربية. في غضون أشهر أجبرت روسيا على التراجع مئات الكيلومترات إلى الداخل، مما جعلها تعاني من واحدة من أسوأ هزائمها في الحرب. في هذه الأثناء دخلت إيطاليا الحرب في مايو، ولكنها لم تنضم إلى حلفائها السابقين في القوى المركزية، بل اختارت الانضمام إلى الحلفاء بعد أن وعدت بأراضٍ على حساب النمسا. كانت الجبهة الإيطالية مختلفة عن باقي الجبهات، حيث دارت معارك شرسة في جبال الألب وسط تضاريس وعرة وصعبة. بحلول نهاية عام 1915 أصبح واضحاً أن الحرب لن تنتهي قريباً. كل القوى المتحاربة كانت منهكة، ولكن لم يكن هناك أي طرف مستعد للتراجع. ومع دخول عام جديد كانت الاستعدادات جارية لمعارك أكثر دموية ستجعل الحرب أكثر وحشية مما كانت عليه في أي وقت مضى. مع حلول عام 1916 كانت الحرب قد وصلت إلى نقطة تحول خطيرة. أصبح القتال أكثر عنفاً، ولم تعد هناك أي أوهام حول إمكانية تحقيق نصر سريع. كان الجميع يدرك أن هذه الحرب ستستمر حتى تنهك أحد الأطراف بالكامل. في ذلك العام شهد العالم معركتين من أكثر المعارك دموية في تاريخ البشرية: معركة فردان ومعركة السوم، وكلاهما أظهرتا مدى وحشية الحرب الحديثة، حيث فقد مئات الآلاف من الجنود حياتهم
دون تحقيق مكاسب استراتيجية حقيقية. في فبراير أطلقت ألمانيا هجوماً واسعاً على مدينة فردان، وهي حصن فرنسي استراتيجي يرمز إلى الكبرياء العسكري لفرنسا. كان الهدف الألماني واضحاً: إنهاك الجيش الفرنسي وإجباره على الاستسلام عبر استنزاف موارده البشرية والعسكرية. كانت فلسفة هذا الهجوم تقوم على أن فرنسا ستدافع عن فردان بأي ثمن، وبالتالي ستنزف حتى تنهار. على مدى 10 أشهر تحولت فردان إلى جحيم على الأرض. استخدمت المدفعية الألمانية قصفاً غير مسبوق، حيث أطلقت ملايين القذائف، مما حول الأرض إلى بحر من الحفر والركام. في المقابل صمد الفرنسيون بشراسة رغم الخسائر الهائلة. القائد الفرنسي الجنرال فيليب بيتان، الذي أصبح لاحقاً أحد رموز الحرب، قاد الدفاع عن فردان بشعار واحد: لن يمروا. وبالفعل لم يتمكن الألمان من اختراق الدفاعات الفرنسية بشكل حاسم. ورغم أنهم حققوا مكاسب أولية، فإن الفرنسيين استعادوا السيطرة تدريجياً بحلول نهاية العام، لكن الثمن كان فادحاً، حيث قتل أو جرح أكثر من 700 ألف جندي من كل الطرفين. لم يكن الحلفاء مستعدين للبقاء في موقف الدفاع. في يوليو قررت بريطانيا وفرنسا شن هجوم كبير على الجبهة الغربية في محاولة لاختراق الخطوط الألمانية. كانت هذه بداية معركة السوم، التي أصبحت واحدة من أكثر المعارك دموية في التاريخ. في اليوم الأول وحده خسرت بريطانيا أكثر من 60 ألف جندي، وهو أكبر عدد من الضحايا في يوم واحد في تاريخ الجيش البريطاني. على مدار 5 أشهر استمرت المعركة وسط قصف مدفعي كثيف وهجمات متكررة، ولكن دون تحقيق أي اختراق حاسم. تم استخدام الدبابات لأول مرة في التاريخ، حيث أطلقت بريطانيا عدداً قليلاً منها في محاولة لكسر الجمود، لكنها لم تكن فعالة بما يكفي لتغيير مسار المعركة. عندما انتهت المعركة في نوفمبر، كان الحلفاء قد تقدموا بالكاد بضعة كيلومترات بعد أن فقدوا أكثر من 1,000,000 جندي بين قتيل وجريح وأسير. على الجبهة الشرقية كانت الأمور مختلفة، ولكنها لا تقل دموية. روسيا رغم خسائرها الفادحة في العام السابق لم تكن مستعدة للاستسلام. في يونيو أطلق الجنرال الروسي أليكسي بروسيلوف هجوماً هائلاً ضد النمسا المجر، فيما عرف باسم هجوم بروسيلوف. كان هذا واحداً من أنجح الهجمات الروسية خلال الحرب، حيث تمكنت القوات الروسية من اختراق الدفاعات النمساوية بسرعة غير مسبوقة، وأجبرت النمسا المجر على التراجع لمسافات كبيرة. لكن النجاح الروسي لم يستمر طويلاً، فبعد أشهر من القتال بدأت القوات الروسية تعاني من نقص الإمدادات والتعب الشديد، مما سمح للألمان بالتدخل ووقف التقدم الروسي. على الجبهة العثمانية استمرت المواجهات في الشرق الأوسط، حيث شن البريطانيون هجوماً كبيراً في بلاد ما بين النهرين بهدف السيطرة على بغداد. في الوقت نفسه كانت الثورة العربية ضد الحكم العثماني تشتعل، حيث بدأ القوميون العرب بدعم بريطاني في شن عمليات ضد القوات العثمانية في الحجاز وبلاد الشام. بحلول نهاية عام 1916 كانت الحرب قد استنزفت كل الأطراف، ولكن لم يكن هناك أي مؤشر على قرب نهايتها. كل دولة كانت لا تزال مصممة على القتال حتى النهاية، رغم أن التكلفة البشرية كانت تتزايد بشكل مرعب. ومع دخول عام 1917 كان العالم على وشك أن يشهد تطورات جديدة ستغير مسار الحرب بشكل جذري، وتفتح الباب أمام تحول كبير في موازين القوى. مع دخول عام 1917 كانت الحرب العالمية الأولى قد وصلت إلى نقطة الغليان. الجيوش المنهكة استمرت في القتال رغم الخسائر الفادحة، والاقتصادات بدأت تنهار تحت وطأة المجهود الحربي، والمجتمعات باتت تعيش على شفا المجاعة.
ولكن هذا العام لم يكن مجرد استمرار للحرب، بل شهد أحداثاً غيرت مجرى الصراع بالكامل، حيث انسحبت روسيا من الحرب بعد الثورة البلشفية، بينما دخلت الولايات المتحدة إلى المعركة، مما أعطى الحرب بعداً جديداً تماماً. في الجبهة الغربية، حاولت فرنسا كسر الجمود الذي سيطر على المعارك منذ سنوات. في أبريل، شن الجيش الفرنسي هجوماً واسعاً عرف باسم هجوم نيفيل، نسبة إلى قائده الجنرال روبرت نيفيل، الذي وعد بتحقيق نصر حاسم خلال 48 ساعة. لكن ما حدث كان كارثة بكل المقاييس، إذ فشل الهجوم فشلاً ذريعاً، وتكبد الفرنسيون خسائر فادحة دون تحقيق أي مكاسب حقيقية. أدى هذا الفشل إلى تمرد واسع في صفوف الجنود الفرنسيين، حيث رفضوا الآلاف تنفيذ الأوامر، وطالبوا بإنهاء الحرب أو على الأقل تحسين أوضاعهم. كان هذا التمرد واحداً من أخطر الأزمات التي واجهها الجيش الفرنسي، ولم يتم احتواؤه إلا بعد تغييرات كبيرة في القيادة وتقديم وعود بتحسين ظروف الجنود. على الجانب البريطاني كان هناك تحول استراتيجي كبير. في يوليو شن الجيش البريطاني هجوماً واسعاً في فلاندرز عرف باسم معركة بيشنديل. كانت هذه المعركة واحدة من أكثر المعارك وحشية في الحرب، ليس فقط بسبب القتال، ولكن أيضاً بسبب الظروف الجوية القاسية، حيث حولت الأمطار الغزيرة ساحة المعركة إلى مستنقع من الطين غرق فيه الجنود والمعدات. رغم الخسائر الهائلة، تمكن البريطانيون من تحقيق تقدم طفيف، ولكن دون أي تأثير حاسم على مسار الحرب. على الجبهة الشرقية كانت الأمور تسير في اتجاه مختلف تماماً. روسيا التي عانت من الهزائم المتكررة كانت تعيش حالة من الفوضى الداخلية. في مارس اندلعت الثورة في بتروغراد، وأجبرت القيصر نيكولاي الثاني على التنازل عن العرش. تولت حكومة مؤقتة السلطة، لكنها استمرت في الحرب، مما زاد من سخط الشعب والجيش. في نوفمبر وقعت ثورة أخرى، هذه المرة بقيادة البلاشفة تحت زعامة فلاديمير لينين، الذي وعد بإنهاء الحرب فوراً. وبالفعل بدأت روسيا مفاوضات مع ألمانيا، وبحلول ديسمبر تم التوصل إلى هدنة أنهت عملياً مشاركة روسيا في الحرب. كان انسحاب روسيا بمثابة هدية لألمانيا، التي تمكنت من نقل قواتها من الجبهة الشرقية إلى الجبهة الغربية على أمل تحقيق نصر حاسم قبل أن تتدخل الولايات المتحدة بشكل كامل. لكن في الوقت نفسه كانت الولايات المتحدة قد قررت دخول الحرب. في أبريل أعلن الرئيس الأمريكي وودرو ويلسون الحرب على ألمانيا بعد سلسلة من الاستفزازات، أبرزها استئناف ألمانيا لحرب الغواصات غير المقيدة، والتي أدت إلى إغراق سفن أمريكية. بحلول نهاية عام 1917 كان ميزان القوى في الحرب قد بدأ يتغير. الحلفاء فقدوا روسيا، لكنهم كسبوا الولايات المتحدة التي كانت قوتها الصناعية والعسكرية هائلة. ومع دخول العام الجديد كانت ألمانيا تستعد لشن هجومها الأخير الكبير، محاولة إنهاء الحرب قبل أن تصل القوات الأمريكية بأعداد كبيرة إلى الجبهة. مع دخول عام 1918 كانت ألمانيا تدرك أن الوقت ليس في صالحها. خروج روسيا من الحرب منحها فرصة ذهبية لتركيز قواتها على الجبهة الغربية، لكنها كانت تعلم أيضاً أن الولايات المتحدة تجهز جيشاً ضخماً قد يقلب موازين الحرب إذا وصل بكامل قوته. لم يكن أمام القيادة الألمانية خيار سوى شن هجوم شامل، أملاً في تحقيق نصر سريع قبل أن تصبح القوة الأمريكية مؤثرة ميدانياً. كان هذا الهجوم الذي عرف باسم هجوم الربيع الألماني، المحاولة الأخيرة لألمانيا لكسر الحلفاء
وإجبارهم على التفاوض بشروطها. بدأ الهجوم في شهر مارس بسلسلة من العمليات العسكرية الضخمة، حيث أطلقوا الألمان أكثر من 1,000,000 جندي في هجمات سريعة ومباغتة، مستخدمين تكتيكات جديدة تعتمد على فرق العاصفة وحدات صغيرة مدربة على اختراق الدفاعات بسرعة بدلاً من الاعتماد على الهجمات الجماعية التقليدية. كانت البداية مذهلة، فقد حقق الألمان تقدماً هائلاً وتجاوزوا الخطوط الدفاعية البريطانية والفرنسية في بعض المناطق، حتى أنهم اقتربوا من باريس مرة أخرى. للحظات بدا وكأن النصر الألماني بات وشيكاً، ولكن المشكلة الأساسية ظلت قائمة. رغم نجاحهم في تحقيق اختراقات سريعة، لم تكن ألمانيا تملك الموارد الكافية لاستغلال هذه الانتصارات وتحويلها إلى نصر حاسم. مع تقدم الأشهر، بدأت قوات الحلفاء في استعادة زمام المبادرة. الجيش الفرنسي رغم الإرهاق استمر في الدفاع عن باريس بشراسة، بينما تولى الجنرال فرديناند فوش القائد العام لقوات الحلفاء تنظيم هجوم مضاد واسع النطاق. كان الدور الأمريكي حاسماً في هذه المرحلة، حيث وصلت القوات الأمريكية بكامل قوتها إلى الجبهة، وجلبت معها إمدادات ضخمة وروحاً معنوية عالية. في معركة كانتين في شهر مايو، خاض الأمريكيون أولى معاركهم الكبرى، وحققوا نصراً واضحاً ضد الألمان، ما أعطى دفعة معنوية قوية للحلفاء، وأثبت أن الولايات المتحدة أصبحت لاعباً رئيسياً في الحرب. مع حلول الصيف، أصبح واضحاً أن ألمانيا فقدت زمام المبادرة. في شهر يوليو، شن الحلفاء هجوماً مضاداً كبيراً في معركة المارن الثانية، حيث تمكنوا من إيقاف التقدم الألماني وإجبار القوات الألمانية على التراجع. ثم جاء هجوم 100 يوم الذي بدأ في أغسطس، حيث شن الحلفاء سلسلة من الهجمات المنسقة على طول الجبهة الغربية، مستخدمين تكتيكات جديدة تضمنت التعاون الوثيق بين المشاة والدبابات والطائرات، مما أدى إلى انهيار الدفاعات الألمانية بسرعة كبيرة. بحلول شهر أكتوبر، كان الوضع داخل ألمانيا ينهار أيضاً. الجيش الألماني كان في حالة انهيار شبه تام، بينما اندلعت الاحتجاجات والإضرابات في المدن الألمانية، حيث بدأ الجنود والعمال يطالبون بإنهاء الحرب. في بداية نوفمبر، أجبر القيصر فيلهلم الثاني على التنازل عن العرش وهرب إلى هولندا، بينما أعلنت ألمانيا نفسها جمهورية. في 11 من نوفمبر، وقعت الهدنة في إحدى عربات القطار في غابة كومبين الفرنسية، لتضع حداً لأكثر الحروب دموية في التاريخ. حتى ذلك الوقت انتهت الحرب، ولكن آثارها لم تنتهي. أوروبا كانت مدمرة، الملايين قتلوا أو جرحوا، والخراب طال كل شيء. ولكن الأسوأ كان أن هذه الحرب التي قيل إنها ستكون الحرب التي تنهي كل الحروب، لم تكن سوى تمهيد لصراع أكبر وأشد تدميراً سيأتي بعد عقدين فقط. رغم توقف إطلاق النار في 11 من نوفمبر عام 1918، لم يكن السلام قد تحقق بالكامل بعد. أوروبا كانت في حالة من الفوضى العارمة، حيث انهارت إمبراطوريات وتغيرت حدود، وظهرت توترات جديدة ستؤثر على العالم لعقود قادمة. كانت المهمة الأصعب الآن هي صياغة اتفاق سلام دائم يمنع وقوع حرب أخرى. ولكن كما ستثبت الأحداث لاحقاً، فإن الاتفاق الذي تم التوصل إليه لم يكن سوى بذرة لصراع أكبر قادم. في يناير من العام التالي، اجتمع زعماء القوى العظمى في قصر فرساي الفرنسي لصياغة معاهدة رسمية تنهي الحرب. قاد المفاوضات 4 رجال عرفوا باسم الأربعة الكبار: الرئيس الأمريكي وودرو ويلسون، ورئيس الوزراء البريطاني ديفيد لويد جورج، ورئيس الوزراء الفرنسي جورج كليمانسو، ورئيس الوزراء الإيطالي فيتوريو أورلاندو. كل واحد منهم جاء إلى المؤتمر بأجندة مختلفة،
ويلسون كان يحلم بعالم جديد قائم على مبادئ السلام العادل، وقد قدم خطته الشهيرة المعروفة بالنقاط 14 التي تضمنت الدعوة إلى تقرير المصير للشعوب وتقليل التسلح وإنشاء منظمة دولية لضمان الأمن والسلام العالميين، وهي الفكرة التي ستتحول لاحقاً إلى عصبة الأمم. ولكن هذه الأفكار المثالية لم تلق ترحيباً كاملاً، خصوصاً من فرنسا وبريطانيا اللتين كانتا تسعيان إلى معاقبة ألمانيا بشدة. فرنسا التي عانت أكثر من أي دولة أخرى خلال الحرب أرادت ضمان عدم قدرة ألمانيا على تهديدها مرة أخرى. طالب كليمنسو بتجريد ألمانيا من جيشها وإجبارها على دفع تعويضات ضخمة واحتلال أجزاء من أراضيها. بريطانيا رغم عدم رغبتها في تدمير ألمانيا بالكامل دعمت فرض شروط قاسية عليها لضمان عدم نهوضها كقوة عسكرية في المستقبل. بعد أشهر من المفاوضات وقعت معاهدة فرساي في 28 من يونيو عام 1919، وهو نفس اليوم الذي اغتيل فيه الأرشيدوق فرانز فرديناند قبل 5 سنوات في حدث أشعل فتيل الحرب. نصت المعاهدة على تحميل ألمانيا المسؤولية الكاملة عن الحرب وإجبارها على دفع تعويضات مالية هائلة وتقليص حجم جيشها إلى 100,000 جندي فقط، ومنعها من امتلاك سلاح جو أو بحري قوي، كما فرضت عليها قيود اقتصادية وسياسية قاسية وصدرت مستعمراتها. بينما احتلت فرنسا منطقة الراين لضمان تنفيذ الشروط، كانت المعاهدة بمثابة إذلال لألمانيا وأثارت غضباً واسعاً بين شعبها. شعر الألمان أنهم تعرضوا للخيانة، خاصة أن حكومتهم الجديدة التي قامت بعد الإطاحة بالقيصر لم تكن هي التي أشعلت الحرب، ولكنها أجبرت على دفع ثمنها. هذا الاستياء العميق سيكون لاحقاً أحد الأسباب التي أدت إلى صعود النازية وإلى اندلاع الحرب العالمية الثانية بعد عقدين فقط. لكن ألمانيا لم تكن الوحيدة التي خرجت متأثرة من الحرب. الإمبراطورية النمساوية المجرية تفككت تماماً، وظهرت دول جديدة مثل تشيكوسلوفاكيا والمجر والنمسا المستقلة. الإمبراطورية العثمانية التي كانت تحتضر بالفعل تفككت أيضاً، وبدأت القوى الاستعمارية الكبرى مثل بريطانيا وفرنسا في تقسيم أراضيها، مما أدى إلى خلق صراعات جديدة في الشرق الأوسط. روسيا التي خرجت من الحرب مبكراً كانت تعيش حرباً أهلية مدمرة بين البلاشفة والقوات المناهضة لهم، مما أدى إلى قيام الاتحاد السوفيتي لاحقاً. أما الولايات المتحدة فبعد أن لعبت دوراً رئيسياً في إنهاء الحرب انسحبت سريعاً من الشؤون الأوروبية ورفضت الانضمام إلى عصبة الأمم، مما جعل هذه المنظمة ضعيفة وغير قادرة على منع صراعات المستقبل. وهكذا رغم أن الحرب انتهت رسمياً، فإن بذور صراع جديد كانت قد زرعت بالفعل. اتفاقية فرساي بدلاً من أن تحقق سلاماً دائماً خلقت مرارة واستياء في ألمانيا، وأدت إلى صعود قوى متطرفة ستسعى للانتقام. ومع دخول العالم في عقد العشرينيات بدت أوروبا وكأنها تستعد لفترة من السلام، لكن خلف هذا الهدوء كان هناك بركان يغلي سينفجر بعد سنوات قليلة في حرب أكثر تدميراً من أي شيء عرفه التاريخ من قبل.